أزوري مزيغن زولتي مزيغين. عرقت الزيوام عرقت زي كنت غاث مساعت ويس الساعة 4 من بريد غاثيرة انت مزيغ. أمشي نبدا كل ثورة ثمديثاس وجد غاومد إيجن تريثام وورن أثن ترمذم أثن نستخدم ذي تمسيرث نوسع غانخ أوري مزوارو أنزيغ نقاريث إلوسبيغونس فرانسيست المنفوث صعرفت غاز ندور أثيد نسفهم من دي تاوي أول ويسناين أكار إكجان ذ لوكلوزيونس فرانسيست نيغ ذين غيلاق وريدو غاز الدور ويسرثا غاناغ أنامك إجاني تاويد استعرفت المعنى لو سونس فرانسيست لابد ما كنا نتفكر شوية سمين نقا ذي تمساحت ويسرثا ذي تمساحت نسول ذيس خثوف فايت ننا ذي تمازيغت ذيس ثلاثة إس كيرن ذو فاين تعري ذيس الضا الطا الظا ذي نغنيت مشا واحد تيرين شا تيرين كينا فونيتيك توا تيرين مشي تفض زو قمو نعاود إلا من زي مسكير نتقاس نتنقيت سوداي نتنقيت نتقيت وريحة ماشا هو واحد جيش هدوف أسا هذا هو مسورخ أخو نزيغن ونزيغن ومثقان غانخ إيج نستيسكيرن غانخبا ذدا ضا كا كا الثاني ختا ستيسكيران على حساب من ديتاس نزات نيخ قبر نسن ذو قوار زمان ذيرين ذو نزيغان نيخ ذي ناقا مشا تيرين غطاس ذو نزيغان اسم داكيدي أتزان من تاو تنين موال من دي تاو ونزيغ ذ من دي تاو وناقا أد بديخ يسكرنا يجنج غانخ با نيخبا ومي قانون نزيغ غنخبا نيخبا نطقيث سنين مذمون سمعت ننطق ذبا سمعت ننطق ذبا ماشي تعري كيف رفاقي ذي نجارس نجا با ذبا غنخبا ذا مزوارو يتفض جاوا نشوشن دونك نطق ذبا باش تخزعم ماشي دي تفغ وورا خميث نطق ذبا نتبلع يدق قوزد خميث نطق ذبا ذو نزيغ نترجع شوية النفس يعدو جاوا نشوشن دونك مي قانون نزيغ خمين نطق الحروفة نترجع شوية النفس يعدو ويدو قدشا ومن قاناقاغ خمي يسكرنا الدو قوزن أما شنو إبا با ونتجيبو النفس يعدو با دو قوز ماشا أنزيغ نتجي النفس يعدو با أما شنو ذي بابا أبريد عبيب إناقاغن قرص بعد بارة بالك يدقز الباية يدقز ماشا ذي ثيرا نتعريثن كيف ينا واسن تعربو ثيني تطاس ذي ثيرا ميزي واثن تيفشاك جينات بورني ميخفيدنا عزمتي الطاوي ذي ثماثن نخ ماني نغنيت ذي شنو ذي تعرفت وغاسنبو ورفاق جارس غانخ خصها تعرف البريينات يمشي سقان إيبايا خميدي تسقبر الناس النون نيخ ثنزخت نيخ لا بريبوزيسيون ان خميد تاس قبر إيبا خميد تاس قبر إيبا تداكوار أن النون النيم يداكوار ذا الميم
ناني تدكر ذما إناث البانية إكجان ذو نزير يدكر ذا نقاخ أما شنو ذا سوج دغمدان بعض التفيرين بعض الجمل اللي فخاز نقارس تداث نقابو تداث أن بابا وزما تنطق ممشي تنطق كينا تقوى والدي عشان نطقيت تداث بابا تداث بابا صواث مبارة قديش مبوقا ديهم واتو مبوقا ديهم واتو نبدا خمية الباء يتستقبل النس النون إذ حد الميم الباء وخان تدونزير إدكوار ذناقر وخا غانا خسكير ويستناين دا يعني خذا وكيف كيف سمعت المنطق ذا نيخ ذا ماشي تعريف كيف كيف سي جو سكي تعريف سكي روا وانت سيني تطس من زين ممشي نكا عطاسيك تعرفت نيت خنخجنو غير تنغا صحنا صغير اللي تعرفت غاسن الذال غاسن الدال اثنين يسكرن كوري جنو حدس باش هذه تمازيغ توخا غنخدم كوري جنو حدس مثلا وتجي كوري جنو حدس ممشي تنطق كوري جنو حدس وتقنبو رفق وتبديرن انا مكنسن ويتبدير شاف نطقت ذا نيخ ذا ويتبدير بول معنى الناس دونك ويتبدير شاونا مكنس نتعرفين نبدا كيف كيف مشي نيخ دا ربدا رفع كذي نجاو نزيغ ذو ناقار زقنا زي ستير الحروف ذا غنخدا مشنو وين دا نطقيتي الدقوز نتقرس شوية تسنج غاينة غاميس يتكمرين غاتغماس قالت ده دقوز ماشي بمزوارية نتجا شوية نفسي عدو جا يرس سنجيونا الناس يبدا نتغماس ذا دا كي غندير بعضي مليا دا مشنو ذا أذان أداذ السنيت ينغنيت إذن دقوزن نخينا كاغن قالت نده ندم أريد غانخ كيف كيف غانخ من يتوقعني الضا كيف كيف غانخ إزما ديرين الضا تناقار إزما ديرين الضا ذو مزير و تمسارة سمي شنو هنا الضاد الضاد بنو من تقل إشالي جنو عسن تقشا دي تعرفت مشا ذي تمازيخت وقينا تقولنا مكنسن وتبدير نوالو شاد نطقي تضدا نخضا ذي نتعريف ندي فيرا نتعريف كيف كيف ذيني ماني تنطق ضا ذيني ماني تنطق ضا شما راه تقوا وردي الجن على حساب مشي دغيس هو وردي الجن مشي دغيس من دغيس نقبل الناس يتبدل هاد زعما يوم كي غنضرب ذا كيف كيف مشي نيخ بعدا هو يتوانطق اما شنو الذال ماشي نتاع شويه نتاع الريبس غاد الثا ذي الضا نتجرب بدا النفسي عدو قلنا غني ذي الضاد لا كي غنضرب واحد الميتين شنو ذا ضو أضرب أجير قين لا نضع نضو نضعرت تقدر الضا جيش الضا باش هادي تيران ربدا تعريف كيف كيف سجن سجو سكي غنعاود كاع نيخ يا كيف كيف من كاع تجسقان دي كينا تجا شويه من نفسي عدو ونغني تدقوز كاع اما شنو ذي أهور عيط ويغر اهزم هيرو ذا يتونطق دي الدقوز قفض قنفة قارع دي الدقوز غنخذينا أنزغن كاع الطاس ذي عريف سكيغزان نشو عجيت نغنيت
الطاس يتبدل قاع سيدي تفغ وورا يدحى ذيا شمارات يدحى دجا مشنو مرة تبدا ورا وا مشنو مرة حتى هي مرة تبدا ورا وا نش جانز شنو ندوث مسامان قاغاس اوجوا مرنا غاي قرعيان نيخ مهم الطاسي موشان وجي قرعين مرة ذي قرعين غاسني ني قانوج على حسب ذي ني سيقان اويو وكيثو عيغر تفقانا سوجوا اوغور حتى هي نش قاغاس اوجوا انا غاي الجن زيد النظاني في قرز اويو مشا ذي ثيرار دان تعريف اوغور من زي خمير إن تبدر بسفتيه خمين تراح خمين السوار خيش نحاجت سقوا واحد كمار نخينات قاعدة سيقوا سفتيه من خاص السورة خديت مسيري النغري مريات تفهم ومن بعد مليح اوهور نيخ اويوا نيخ اوجوا مش عمارا نلقى قوار غاز دور غامني دونك نيخ يتبدرس ومشان ما سيدي تفا سنيت غانخ إخام يتوقع ناخذ كا يتوقع عاس كيف مكا غانخ كي غمض بعض إمدياثان مشنو كاز خير خفن سنيت ناقاغان نتا شنو ذي أكشوض كيكال نكا وكيف ذي ماني قد حا أين غيري في ماني قد حا كاع مديان نخديا يدحى غاسن غاينا ويدحى شا مشنو شاعز وثنطق شر وثنطق شفن غانخ ونزيغ نيخ سكير كارو كتيرين يمدو نزيغ يخدنا كاع غانخ التا الثا يترين الطاس الثا لازم يتيري الثا خميد غني سيكي غنضرب 4 المينيت كيف شنو هي النغنيت تبدا نتجنب السنير تا ثا شنو ذا ثخسشت نيخ ثخسيث ثت ثاثا نبدا نتجنب نفسي عدو مشينا الدقوزنت إنا كاغن الدقوزنت قارس تيم انتي تلع غانخ مهم ممشي النيخ جا تا الثا وهذه النيبور فاق وتبدل بور معناه نتعرف نبدا كيف غنخيج من مخمبر نجي مخمبر نفس مهم نفس مشي سنكار ماني تا الثا كل الجن عصر معناه نسوحت غنخينو ميقانو سريغ المياق إلا تنزعك كينا كيجي تمسير تنغنيت من ديتاسن أمش نوخ من قادا الشيخ نيخ شيخت مرن نيخ شيخت السور خوث مرن نيخ شيخت السور خثوثنت باش أنفضا جا ينات الشيخت خميتيري دوثن نتعرف تيجن التام خميتيري التوثان نتعرف سنين التايث شنو ذي ندهخت إرمذيت سمح لي إرمذيت عقرت خسختان خسخة تعلم البر إربعة تمسرايين غانخ خمين إيديتاس با قبر إتا نخث يضحى ذلفة شنو ذو موش خربع ذي بنيات قراب نتورث ذا من الله ذبا وتجبو ثا خمين أوروان جندوث من تعريف توثنت نتقس تيغم زوارو تيغم قارو نطقي ثوروان نطقي ثقرفت سلفان باش هذي ثيرا ربدا نتعرف دبي
ميزي عماس وزما غنطق بيد التاء مصفان وزما غنطق. المهم نشين وزما غنطق ثاني اثنين نطق غانوخ وشي غم دابا غادي ندير النغنيت شنو هو ضبيب توارد يعني الا البام دونك من داخل ثقا إلو كان تيرا من داخل قان قانا نخقا باش نعذوه سكو ثم غاتوثنت كاس تاعهم زوارو تاعهم كارو وخا نطقيت التضبيف سوار خصتنا عليه التضبيف غانخ كي غادي نجو مزيان نغنيت أقبو ثقبوفت نبدا خميتي الفرتان نطقي الدفاع مش هادي تيرا نبدا نتعرف مش الناس زعما خا تعرف من البارح عوال غا الميم خميدي تسقبري الظا نيغ الثاء الحاء ذنو غنخمم شنو انظر إجان و ذا الميم و الظا من زي غنسن منايا من تاح غا هو الطاسي مضرب من تاح غاي مضرب وكواري مضران ما مش غنخذ الشفان غنخذ غير الشفا غنخذ هو او يقبل ترجع ما الظا ما يتغي مذنت اي مضران اي مضران وما والظا نطقيت ذو نزيغ صغار باش هذا غنخ الميم الحاد النون زي سنيت النون وان يتعرض ضيا ضا يتعرض دناقاغ دونك انظر زع وذ الميم وان يتحاد النون والضا ذا يتحاد والضا ذو نزيغ ذا الضا الدكوار ذا ناقاغ انظر يمضر مهم وغنخزيس هنا غنخزيس ندروس متجيبوش نحاش تغطس تجيبو ذا من سبق غنخطس يدينا خمين يتمون الميم نخما التاء يسم أول زيد طاف اسم زيد طاف إكت كمارن سلميم رخص التعرم توثنت أرمس أنيمس تا غوم زوارو تا غوم كارو غتفميت وانتق ذا اسموم تسمونت يني غي مازيغني كنطقن كتجان الميماوا الميم نطقن تسمومث كنغار خمش شنو يثوي حيين فين التصوير ديال قال سنيني تسمومث ما الميماوا غير بدا بالميم التات غير بدا تونزي وانطق الثاء ماشي غانخ يعرف الطاس المذان تقن تسمونت وكي خسر بدا في التعليم سينا سيلوكان جنتيرا باش مزينا ينا ليكود ينا من بعد نعقل خاصن السنين التايا ها السوارانخ خثوثت السن اللوا أزوا قد الميم ونسن اللي قماني ما غيتحدنو شي غاو مدينة عارفين ديات النغنيت أو شي غادي مشناو الشين تمسن اللي التياوا قا تماركيانخ نخي السوارانخ خثوثت قارست الشيمت ينيك قان ينيك نتغي منطق الميم قانت الشمس قارست الشينت المهم مش ما يقر حال اسكرنا با ذا ظا قا كا تا وشتو نطقن ذو نزيغن نيخ ذينا قاغن ربدا تعريفن سكرنا ين وهذه نيبور فاق ميتيرين خميت وانطقنا ذبا نيخ ذبا ذا نيخ دا نيخ ذا ظا نيخ ضا قا نيخ ذيا كا نيخ ذكا تا نيخ ثا ربدا تعريف نسيجو سكر أثقى ذوام أثشنا يوام أرثم سير ويس 5